هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم مصطفى. اليوم عندنا فيديو جديد بالقناة ب Clash of Clans. اليوم اكو هجمة خرافية راح اشوف لكم اياها، جيش مكون من Valkyrie وست سحرة خاف للدعم، ودعمي اللي هو ثلاثة Valkyrie max، واحد زلزال، اثنين rage، واحد heal spell، اثنين heal spell وواحد rage، اسف شباب، والملك. نبدأ الهجمة وياكم شباب و let's go، يا الله. لا هم خوش شباب ولا زينة. عندي Valkyrie تمسح مسح مو طبيعي. نجم عليها شباب، شبيكم؟ الشقة وياكم هاي شو مسحها يا ابويا. انا ادور ذهب شباب اكثر شي يعني، ولا هاي حتى لو بيت 8 ولا هاي شباب. موارد خرافية بهاي المستوى مال الدوري الذهبي. هذا هم ما عنده، وين هذا؟ هم ما عنده شباب. هاي ايش طلعت هاي؟ اخير مرة نبحث، ما عنده، ما عنده. نرجع شباب للقرية مالتنا الاصلية. هذا من ماكو شباب، ما عنده ولا هذاك. هاي ايش طلعت هاي يا شباب؟ هذا زين شباب بس ما ضعيف، اقدر بسهولة امسح هذا. لا والله شباب ماكو ولا هذا. هذا بيت 9 قوي حيل. وينك يا الخصم وينك؟ اوف شباب، اذا عجبتكم سلسلة Clash of Clans كتبولي بالتعاليق حتى اكملها، واذا ما عجبتكم كتبولي ما عجبتنا حتى اغير السلسلة ب Clash Royale او بغير لعبة. طيب كيفكم شباب؟ بعد الراي رايكم. اذا عجبتكم سلسلة Clash of Clans والهجمات يعني كتبوا لي بالتعاليق. اسف شباب، شوي خصوم ماكو. نشوف نشوف نشوف، راح اقطع شوية التصوير لما القى خصم، هسه اجيكم. بعد ما لقينا الخصم شباب بعد عناء طويل، هسه راح نهجم، بس هذا ضعيف يعني جيشي قوي، ما اجي. شباب شباب هجمة مسح خرافية. هذا شباب هذا قوي، وهسه نسحب بكل سهولة بيت الثامن. اول شي خلينا نسحب دعمه قبل ساحر واحد، ما عنده دعم بعد، احسن. منين نطب له هذا شباب؟ منين ندب له؟ هنا وحدة نطب له من فوق، ندب له وحدة هنا هيجي هيجي، ونذب كل ال Valkyrie يا شباب، وننزل السحرة والملك، وندب الزلزال هنا. يلا يا ال Valkyrie، يلا يلا يلا، لعبة نجولة بيهم. يلا يا ال Valkyrie، تلعب ال Valkyrie، طب الطب، يلا يا ال Valkyrie، سباع والله يا الفالكريات سباع. مسحة القرية هاي يا شباب. روح روح يا ال Valkyrie، روحي روحي روحي. والله عمي ابطال هالفالكريات ذني، لا شطحن الفالكريات. هسه مو خوش سالفة شباب، المسح. شوفوا قوة ال Valkyrie، وشوفوا عندي عدد هائل من ال Valkyrie يقدرون بكل سهولة يمسحون القرية. فعل خاصية الملك حتى شوية يسرع بالهجمة. عندي مجموعة هائلة من ال Valkyrie، وال Valkyrie ال max هسه عايشات مثل ما تشوفون ذني، واحدة اثنين ثلاثة عايشات شباب. هاي المسح مثل ما تشوفون شباب، قوة ال Valkyrie وضربته شقد قوية. عود مستوى 1 شباب. هاي المسح شباب راح. ايش بقى لنا؟ هذا اركض اركض خويا عامر. شباب مثل ما تشوفون مسحة القرية بنجاح، وموارد زينة مثل ما تشوفون، ودفاعاته مال بيت ثامن بس، يعني مال بيت سابع اسف قصدي. تشوفون خوش موارد ذهب. 200 و600 موارد، 200 و750، 275، 262، وبذهب، اسف، نفط 630، كوش 17، 17. خلينا نجهز جيش شباب، نجهز فالكري نفس الحالة هيج. وهنا شباب نكون قد كملنا الهجمة. وإن شاء الله يعجبكم الفيديو وتدعمونا باللايك والاشتراك، وإلى اللقاء شباب، فيديو آخر.